سوا على الهوا سوا على طول سوا على الهوا ياتيكم عبر أثير إذاعة صباح الخير أمريكا. من يوم اللي اتكون يوم. أسعد الله صباحكم بكل خير في هذا النهار الجميل الذي تطل علينا فيه ثلوج ميشيغان، ربما في ثاني ثلجة لهذا العام، لكن المنظر رائع جدا هذا الصباح، وحوارنا أيضا سيكون رائعا. في حياتنا شخصيات كثيرة، شخصيات صنعت تاريخا، فنان، كاتب، رسام، مؤرخ، رجل دين، مفكر، عالم، أديب، قائد، شخصيات صنعت تاريخا يسلط الضوء على هذه الشخصيات في داخل أوطاننا وخارجها، ولها بصمات رائعة في مجالات السياسة، الاقتصاد، التنمية، الفكر، الصحافة، العلم وغيرها. تمثل مواقفها وإنجازاتها وإبداعاتها وعبقريتها وقوة إرادتها مصدر إلهام للأجيال الحالية والمستقبلية. اليوم تستضيف حلقة شخصيات صنعت تاريخا شخصية بارزة لها بصمة واضحة على المستوى الفكري والإعلامي والمجتمعي، استطاعت أن تثبت نفسها بقوة في المجتمع الأمريكي وتقدم نموذجا ناجحا للمرأة العربية. ضيفتنا اليوم أمريكية من أصول مصرية أصيلة، قالت لي قبل لقائنا اليوم على الهواء أنها تفتخر في أصولها العربية وبإتقانها للغة العربية، على الرغم من أن دراستها كانت في معظمها في اللغة الإنجليزية. إتقانها للغات الأجنبية لم ينسها عشقها للغة العربية، فهي عاشقة للأدب والشعر. بعد الفاصل نبدأ حوارنا مع ضيفة برنامجي لهذا الصباح، الدكتورة سحر خميس، أستاذ الأعلام بجامعة ميريلاند الأمريكية. تابعونا، حوارنا شيق هذا الصباح. بعد الفاصل نبدأ معكم. لا تحضري عشاء طيب وسفرة ملكية، بنقدم لك تشكيلة متنوعة وغنية، مربيات، كبيس وحمص بطحيني، الجودة عالية والمنتجات صحية، الشكل مثل الخيال والريحة شهية. لا تطلع سفرتك لوحة فنية زياد، لقمة هنية وطعامة أصلية، من عائلتنا إلى عائلتكم. سوا على الهوا سوا على طول سوا على الهوا ياتيكم عبر أثير إذاعة صباح الخير أمريكا. من يوم اللي اتكون يا وطني. أرحب بضيفتي العزيزة الصديقة والإعلامية القديرة، وأيضا الدكتورة أستاذ الإعلام في جامعة ميريلاند يونيفرسيتي، الدكتورة سحر خميس. صباح النور دكتورة سحر. صباح الخير ليلى، أهلا بك وأهلا بجميع مستمعين راديو يو اس ارب راديو صوت العرب من امريكا. اهلا بك دكتورة سحر. يعني اليوم نهار جميل واطلالة مشرقة ستكون، وحديثنا شيق في كل هذا الزخم من المعلومات التي حصلت عليها منك. يعني اعتقد لا تكفي للتنويه حلقة واحدة فقط لأن ننهي حوارنا، ولكن اتمنى ان يمتد هذا الحوار الى حلقة اخرى ان شاء الله، نتابع معك كل هذا التفرد في حياتك المهنية والإبداع الذي وصلت إليه والذي نفخر به كلنا كامرأة عربية خطت بقوة في المجتمع الأمريكي وقبله أيضا في بلد الأصل مصر الحبيبة. نبدأ معك دكتورة، نرجع معك فلاش باك لمصر دكتورة، ذكرياتك في مصر. نبدأ معك من الأهل، من العائلة. حدثينا من هي الدكتورة سحر خميس، أهلها، والدتها، ذكريات طفولة دكتورة. أولا شكرا لك، شكرا جزيلا عزيزتي ليلى على هذه الاستضافة وعلى هذا الإطراء والمديح الجميل. أخجلتم تواضعنا وأسلكتم صدرنا هذا الصباح حقيقة بهذه الكلمات الجميلة وهذه المقدمة الرائعة.
دعني أقاطعك يا دكتورة هنا. إطراء مستحق لدكتورة رائعة جدا. يعني أتمنى أن يتعرف معي. ربما كل مستمعينا تابعوك من خلال حلقات برنامج الجسر الذي تقدمينه منذ سنوات على راديو صوت العرب، دعما لي ولراديو صوت العرب وإسهاما منك في هذا المجال المهم جدا، أن يكون للعرب صوت في الولايات المتحدة الأمريكية، صوت قوي. لكن لم يتعرفوا على الدكتورة سحر الإنسانة، دكتورة سحر الامرأة الناجحة التي خطت بقوة وسطرت نجاح من خلال مسيرة حياتها. اليوم إن شاء الله نتعرف على هذه الشخصية الرائعة. تفضلي دكتورة. شكرا جزيلا عزيزتي. أنا نشأت في القاهرة في مصر في أسرة فوق المتوسطة، وكنت الكبرى لأخواتي البنات، وطبعا الابنة الكبرى دائما لها وضع خاص، لم يكن يعني تدليل، ولكن كان معزة خاصة وثقة كبيرة غالية من والدي ووالدتي أطال الله في عمرهما، وكانوا دائما يدعوا ثقتهم فيه، يعني يشجعوني دائما على أن أبذل أقصى جهد وأن أجتهد في الدراسة. وكنت الحقيقة أحاول ألا أخيب ظنهم أبدا، فأحاول أن أبذل مزيد من الجهد في الدراسة والتفوق العلمي والدراسي والأكاديمي منذ الصغر. فكنت حريصة جدا أن أنا أحصل على أعلى الدرجات، وأن يكون لي تفوق علمي ودراسي متميز منذ الصغر. وعندما كنت في 15 من عمري أتت فرصة ذهبية أن أسافر إلى الولايات المتحدة الأمريكية لمدة عام في برنامج للتبادل الثقافي والدراسي بين الطلاب في أمريكا وفي مصر. الحقيقة كانت نقطة فارقة بالنسبة لي. هذا العام يعني فتح مداركي للحياة، وأدركت أهمية حوار الثقافات وحوار الأديان والاطلاع على الثقافات الأخرى، وأصبحت هذه إحدى النقاط الهامة التي أهتم بها كثيرا في حياتي. إلى جانب عملي الأكاديمي والعلمي أهتم كثيرا بنقطة التقاء الحضارات وحوار الأديان، وأعطي الفضل في ذلك بعد الله سبحانه وتعالى لوالدي ووالدتي على الثقة الغالية التي وضعوها في فتاة عمرها 15 عاما فقط، نشأت في أسرة عربية مسلمة مصرية، أن يضعوا هذه الثقة فيها أن تسافر لمدة عام وحدها إلى الولايات المتحدة الأمريكية وتعيش مع أسرة أمريكية لمدة سنة. طبعا ده شيء أشكرهم عليه كثير الشكر، لأن فعلا كانت نقطة فارقة في بناء شخصيتي وفي محبتي بعد ذلك للسفر والترحال والاطلاع على الثقافات الأخرى واحترام التعددية والاختلاف، اختلاف الأديان والثقافات والأذواق والعادات واتباع كل هذه الأشياء. أعتقد أنها نشأت من هذه التجربة الهامة التي خضتها في سن 15 عاما. بعد ذلك عدت إلى مصر والتحقت بالجامعة الأمريكية. دكتورة دعيني أتوقف عند هذه النقطة الهامة جدا والمفصلية التي كما أشرتي يعني لها تعلق كبير في ما حدث معك بعد ذلك. هذه الزيارة كانت بعتقد في ولاية أوهايو دكتورة؟ نعم، كانت في ولاية أوهايو الأمريكية، وعشت مع أسرة أمريكية يعني متوسطة عادية جدا. الأب كان أستاذ يعني مدرس في المدرسة على المعاش، والأم كانت ممرضة أيضا على المعاش. ودائما أمزح مع طلابي في جامعة ميريلاند عندما أتحدث عن فكرة الستيريوتايب أو الصور النمطية، فأقول لهم كما أن هناك صور نمطية للعرب والمسلمين في وسائل الإعلام الغربية والأمريكية، أنهم يعني إما أنهم أثرياء وفاحشي الثراء، أو أنهم مجرد يعني في لهو ورقص ومرح وكذا، أو أنهم يعني يوصمون بصمة الإرهاب والتطرف. مع الأسف الشديد هذه هي الصور النمطية المنتشرة عن العرب والمسلمين في الإعلام الغربي، فكذلك هناك صور نمطية للغرب وللأمريكان في وسائل الإعلام العربية أيضا. يعني نتخيل أنهم كلهم كاوبوي، كلهم رعاة بقر، أو أنهم يعيشون في هذه القصور الفارهة وعندهم حمام السباحة والحفلات والمجون والسهر. والحقيقة أتيت أسرة عادية جدا وتعمل ساعات طويلة في اليوم ومترابطة ومحبة لبعضها البعض، ولا يوجد فيها أي مظهر من مظاهر الترف ولا المجون والرقص والأشياء التي نراها في الدراما والسينما الغربية. فدائما أضحك وأمزح مع طلابي وأقول لهم أتيت إلى هذا البيت الصغير في أوهايو فقلت واو، هل هذه هي فعلا أمريكا؟ هل أتوا به إلى أمريكا؟ أنا الآن في أمريكا. هذه صورة مختلفة تماما عما كنت أراه في السينما وفي الدراما الأمريكية أو الغربية بصفة عامة. فأدلل على فكرة الصور النمطية المنتشرة عن الآخر، وأشجع طلابي دائما على السفر والترحال والذهاب إلى الدول الأخرى
والاطلاع على الثقافات الأخرى لصقل تجاربهم المعيشية والحياتية. أقول لهم الكتاب وحده لا يكفي، الكتاب لا يعلمك كل شيء، يجب أن تسافر وأن ترى بعينك الحياة وتطلع عليها وتتعرف على الناس وعلى الثقافات الأخرى. ودي نقطة أعتقد أنها هامة للغاية. إذا من تجربتك دكتورة في هذه المرحلة وأنت في عمر صغيرة 15 عاما، استخلصتي أن كل الأفكار التي كانت لديك ربما عن أمريكا كانت مختلفة جدا عن هذه التجربة التي عشتيها لمدة سنة كاملة مع هذه العائلة. ما هي أهم ذكرياتك معهم دكتورة؟ والله أنا أذكر أن هم كانوا يعني بمثابة الجد والجدة وليس الأم والأب، لأنهم كانوا في مرحلة عمرية متقدمة، وكانوا أول مرة يلتقوا بفتاة عربية مسلمة، يعني لم يلتقوا بأحد مسلم أو عربي من قبل. فكانت نقطة بالنسبة لهم فارقة، وبالنسبة لهم يعني مهمة للغاية أن هم يطلعوا على حد من ثقافة مختلفة ومن ديانة مختلفة. ويعني أذكر عندما ذهبت إلى هناك، طبعا احنا عندنا في العالم العربي، دي نقطة معلش مضحكة شوية بس أنا حابة أذكرها لأنها دليل على اختلاف الثقافات. يعني احنا عندنا في العالم العربي تعرفين أهمية الكرم وكرم الضيافة في المنزل، وعندما يأتي لك ضيف في البيت يعني تقدمي له كل شيء، وإذا لم يأكل تكرري الطلب مرة واثنين وثلاثة. يعني صحيح، لازم تاكل لازم تاكل. أيوة ثقافتنا دكتور. إلى هذه الأسرة كنت في منتهى التعب والإجهاد، وبعد سفرة طويلة ومجهدة للغاية وطبعا جائعة جدا. فقالت لي الأم يعني هل تريدين أن تتعشي، يعني أقدم لك طعام العشاء، أم تريدين أن تذهبي للنوم؟ طبعا بالكالتشر العربي أو الثقافة العربية طبعا خجلت أن أطلب منها الطعام، فقلت لها لا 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 شكرا لك، سأذهب إلى النوم. فتوقعت طبعا أن تكرر الطلب مرة ومرات ومرات كما نفعل نحن في عالمنا العربي. ففوجئت بها تقول لي إذن دعيني أريك أين غرفتك. فكانت صدمة كبيرة. كانت صدمة كبيرة بالنسبة لي، يعني فتاة صغيرة وتأتي من سفرة طويلة ومتعبة وجائعة، توقعت أن تكرر الطلب على الأقل مرتين ثلاثة، يعني حتى يعني أخيرا تقبلي. فطبعا في الصباح عندما قالت لي هل تريدين إفطارا، سارعت وقلت لها نعم شكرا. تعلمتي من التجربة يا دكتورة. تعلمت من هذه التجربة القاسية بعد أن بت ليلة في جوع قارس. ففي النهار تعلمت الدرس جيدا يعني. ودائما استخدم ايضا هذا الموقف وادلل به ايضا في محاضراتي في جامعة ميريلاند مع طلابي في قسم الاعلام على جزئية اختلاف الثقافات. عندما يكون هناك ثقافات مختلفة يجب ان نفهم هذا الاختلاف، وان نعرف ان هناك اختلافات تحدث في الحياة اليومية لا يمكن ان نتعرف عليها الا من خلال السفر والترحال. تجربة رائعة أضافت لك وأنت في عمر صغير دكتورة. عدت الآن إلى مصر بعد سنة كاملة قضيتها في الولايات المتحدة الأمريكية. ماذا بعد هذه التجربة دكتورة؟ بعد هذه التجربة حصل حاجة برضو طريفة جدا، وهي إن أنا ما كنتش قادرة أقرر أدخل فين بالظبط، أدرس طب ولا أدرس إعلام. كانت أحد أحلامي في الحياة 3 أحلام يا ليلى. الحلم الأول أن أكون طبيبة أطفال، والحلم الثاني أن أكون أستاذة جامعية، والحلم الثالث أن أكون إعلامية لي برنامج خاص أقدمه في التلفزيون. نعم. دي كانت الأحلام ال3 يعني. فعندما عدت من أمريكا كانت درجاتي العلمية عالية جدا، يعني الحمد لله كنت طول عمري حريصة على التفوق العلمي والتفوق الدراسي. أذكر مرة واحدة أنني لم أحصل على المركز الأول في الفصل بتاعي في المدرسة، حصلت على المركز الثاني في أحد الشهور، وكانت مأساة كبرى. عدت إلى البيت في بكاء ويعني حزن، وكيف لا أحصل على المركز الأول وأهلي يحاولون تهدئتي، يعني ده مجرد امتحان شهري، ولكن كان دايما أنا حريصة على درجاتي العلمية وعلى تفوقي الدراسي حتى لا أخيب ظن أمي وأبي. شعرت أن هذه ثقة غالية يجب أن أحافظ عليها. فعندما عدت من الولايات المتحدة الأمريكية كان عندي درجات عالية، وأنا ممزقة بين حلم الإعلام وحلم الطب، أيهما يعني أدرس أيهما. فقال لي أبي ادرسي الاثنين معا. قلت له يعني كيف أدرس الاثنين معا، يعني أدرس إعلام وأدرس طب في نفس الوقت؟ قال لي التحقي بكلية الطب قصر العيني في جامعة القاهرة، والتحقي أيضا بكلية الإعلام في الجامعة الأمريكية في القاهرة. فتعددت يعني قليلا، ولكني فعلا أخذت بنصيحته والتحقت بالكليتين في وقت واحد في نفس الوقت. نعم، هذا شيء لا يعلمه عنه الكثيرين. يعني انت النهارده باخد سبق صحفي يا دكتورة. لا يعرف عني احد. نعم. سوى اسرتي فقط الحقيقة. نعم. طبعا كلية الطب لقيت اعداد رهيبة من الطلبة، اعداد مهولة.
من الطلبة. طبعا مثلا قولي 1000 طالب في مدرج لا يسع أكثر من 200 أو 250 فرد، فلك أن تتخيلي الازدحام والأساتذة فيهم يعني شيء من الشدة الشديدة في التعامل مع الطلاب. وذهبت إلى الجامعة الأمريكية فوجدت يعني الكلاس واسع، وهناك مكيف وتكييف، والأستاذ يتعامل معك بكل ود، وهناك أوفيس أورز تذهبين للأستاذ في أثناء الساعات المكتبية لتسأليه أي سؤال، والعملية فيها نوع من أنواع التدليل كده يعني. فلم يستغرق مني الوقت أكثر من 2-3 حتى أحسم أمري وأذهب إلى والدي وأقول له لقد خضت التجربة وذهبت إلى الكليتين معا، وأنا أختار أن أدرس في قسم الإعلام في الجامعة الأمريكية في القاهرة، ومن هنا بدأت رحلتي العلمية والمهنية في مجال الإعلام. بعد الفاصل دكتورة نعود معك لنسترجع معك أهم علامات هذه المرحلة في الجامعة الأمريكية وما حققته من شهادات علمية وما بعدها بعد الفاصل. الريحة طيبة والصوت روعة، الألوان شي مثل الخيال، والشكل لوحة فنية، ضل ندوق الطعمة بس مع زياد ما في خوف على الطعمة، لأنه الجودة أساس بكل المنتجات. مع زياد صفرتك على الأصول، من عائلتنا إلى عائلتكم، سوا على الهوا، سوا عطول، سوا على الهوا، يأتيكم عبر أثير إذاعة صباح الخير. صباح الخير أمريكا. من يوم اللي اتكون يا وطني. مرحبا بعودتكم. شخصيات صنعت تاريخا في هذه الحلقة، ضيفتي الإعلامية والأستاذة الجامعية البارزة، لها بصمة على المستوى في الفكري والإعلامي والمجتمعي، استطاعت أن تثبت نفسها بقوة في المجتمع الأمريكي وتقدم نموذجا ناجحا للمرأة العربية. دكتورة سحر، قبل الفاصل كنا نتحدث عن وصولك إلى مرحلة القرار واختيارك لكلية الإعلام في الجامعة الأمريكية. أهم علامات هذه المرحلة في حياتك؟ أهم علامات المرحلة أن اكتشفت حبي للكتابة، حبي للإلقاء، للشعر، للزجل، للغة العربية، لمجال الإعلام بصفة عامة. يعني اكتشفت قدراتي وطاقاتي الذاتية. وكان الوالد برضو عايزني لما أدخل الجامعة الأمريكية أدرس بيزنس وفاينانس، يعني أدرس إدارة أعمال، لأن هو درس إدارة أعمال وكان معه ماجستير في إدارة الأعمال من الجامعة الأمريكية في القاهرة. فأراد أن يعني أسير على نفس الخطوات، وخاصة أنني كنت الابنة الكبرى، فدائما الابنة الكبرى يعني يحب الأهل أن يحققوا فيها كل الأحلام والآمال وكل الأشياء اللي هم يريدون تحقيقها هم شخصيا يعني. فالحقيقة درست برضو بعض المواد في هذا المجال، ولم يعني أشعر بأي نوع من أنواع الشغف أو الرغبة في استكمال الدراسة في مجال إدارة الأعمال أو الإدارات المالية والدراسات المالية. فصرحت أبي بكل صراحة يعني لا أريد أن أقبل في هذا المجال. والحقيقة أمي وأبي يعني فعلا الله يعطيهم الصحة والعافية وطول العمر، دائما يحترمون رغباتي، يعني يقدرون رغباتي ويحترموها للغاية. لم يكن هناك نوع من أنواع الإجبار أو يعني لا لازم تكملي في هذا أو لازم تفعلي هذا. يعطوني مساحة من الحرية والاختيار. أعتقد أن دي ساعدت في بناء شخصيتي إلى حد بعيد يعني. فاكتشفت في الجامعة الأمريكية حبي للأدب العربي، وشاركت في مجموعة اسمها نادي الأدب العربي، وكان لنا لقاءات وأمسيات زجلية وشعرية، ونقف على المسرح ونشارك في أمسيات ونلقي الشعر والزجل وكل هذه الأشياء. وفي نفس الوقت أيضا كنت محررة في جريدة القافلة، وهي الجريدة الطلابية في الجامعة الأمريكية في القاهرة. ثم بعد ذلك أصبحت رئيس تحرير القسم العربي، ثم بعد ذلك أصبحت رئيس تحرير الجريدة ككل. فخشت والدتي في هذا الوقت أن يؤثر ذلك على تفوقي الدراسي، لأني كنت دايما بحصل على ستريت A، يعني دايما بجيب أعلى درجات في كل مواد الحمد لله. فخشت أن يؤثر ذلك على دراستي. قالت لا، أنت هتبقي مشغولة رئيس تحرير مجلة طلابية، وده هياخد منك وقت وجهد كبير، هيبقى على حساب دراستك يعني. فقلت لها لا لا لا، ما تخافيش، أنا أعدك أنني سأكون عند حسن ظنك. وفعلا صممت أن أنا أبقى رئيس تحرير المجلة الطلابية جريدة القافلة في الجامعة الأمريكية في القاهرة، وفي نفس الوقت عضو في نادي الأدب العربي وفي نشاطات أخرى كثيرة في الجامعة. وفي نفس الوقت حافظت على درجاتي العلمية وعلى تفوقي العلمي والدراسي، وتخرجت بفضل الله، حصلت على كأس رئيس الجامعة الأمريكية في التفوق العلمي والدراسي
وهو يعطى لأعلى لأعلى درجات علمية يحصل عليها طالب، ليس فقط على مستوى قسم أو كلية، وإنما على مستوى كل الدفعة المتخرجة من الجامعة الأمريكية في القاهرة. وكانت لحظة حصولي على هذا الكاس من أسعد لحظات حياتي على الإطلاق، يعني دائما أذكر هذه اللحظة فعلا واحدة من أسعد لحظات حياتي، لأني شعرت أنها كللت يعني جهدي وتعبي ومجهودي على مدى سنوات طويلة من الدراسة ومن العلم ومن السهر ومن المجهود، فكللت الحمد لله بالنجاح والتفوق في هذه اللحظة التي حصلت فيها على كأس رئيس الجامعة الأمريكية للتفوق. الحمد لله. دكتورة، تخرجتي من قسم الإعلام في الجامعة الأمريكية كما أشرتي بتفوق، وحصلتي على جائزة تقديرية للتفوق العلمي والأكاديمي، وأيضا حصلتي على درجة الماجستير في الإعلام من نفس الجامعة، من جامعة الأمريكية في القاهرة. عملتي أيضا في هذه الجامعة لعدة سنوات وأنت طالبة، وحاضرتي في الجامعة الأمريكية بقسم الإعلام. ما كان محور هذه المحاضرات أو المشاركات في الجامعة؟ طبعا أنا يعني دائما الجامعة الأمريكية في القاهرة لأنها هي المكان الذي درست فيه، أشعر دائما بحنين إلى هذا المكان، زي ما بيقولوا بالإنجليش نوستالجيا، يعني عندي دائما حنين إلى هذا المكان. وعندما أرى صوري وصور زملائي وزميلاتي في دفعتي أشعر يعني بمنتهى البهجة والسعادة والسرور. لهذا أقول لطلابي لا تتعجلوا سنوات دراسة، هي أسعد أيام حياتكم هي سنوات الدراسة. فعندما عدت مرة أخرى للجامعة الأمريكية حصلت طبعا على الماجستير من نفس القسم، قسم الإعلام في الجامعة الأمريكية في القاهرة، ودرست أيضا في هذا القسم لعدة سنوات. فكانت تجربة جميلة وفريدة من نوعها أن أكون في هذا المكان الحبيب إلى قلبي والقريب إلى قلبي، مرة كطالبة وكطالبة يعني بكالوريوس، ثم طالبة ماجستير، ثم بعد ذلك محاضرة. والحقيقة أن أنا يعني بالإضافة إلى إعدادي للماجستير وأيضا تدريسي في الجامعة الأمريكية في القاهرة، أيضا كنت أحاول أن أمارس مهنة الإعلام في عدة أماكن مختلفة للحصول على خبرة مهنية وخبرة عملية إلى جانب الدراسة الأكاديمية. فعملت في فترة كمحررة في جريدة الوفد، وكنت أترجم لهم مقالات وأكتب لهم مقالات، وعملت مع مكتب جريدة وول ستريت جورنال في القاهرة لعدة سنوات، ثم بعد ذلك مع التلفزيون الياباني NHK في مكتبهم في القاهرة أيضا لعدة سنوات. ودائما أشعر أن الحياة هي الشقين العلمي والعملي، يجب أن نركز على أحد الشقين دون الآخر، لأن كلاهما يكمل الآخر. لا أستطيع أن مثلا واحد يكون إعلامي جيد وهو فقط نظري، يدرس من الكتب ومن النظريات فقط لا غير، دون ممارسة المهنة بالفعل على أرض الواقع يعني. ولهذا حرصت على أن يكون لي خبرة عملية أيضا في مجال الإعلام، في العمل في هذه الأماكن المختلفة في القاهرة، مكتب وول ستريت جورنال، مكتب NHK التلفزيون الياباني، أيضا جريدة الوفد، المكتب الخارجي الفورين نيوز في الأهرام، جريدة الأهرام طبعا الجريدة اليومية الأكثر شهرة والأكثر انتشارا في مصر. عملت فيها أيضا في مكتب الأخبار الخارجية لفترة، إلى جانب التدريس في الجامعة الأمريكية في القاهرة. كل هذه النشاطات دكتورة، ولم تبدأي بعد يعني حياتك العملية مباشرة، يعني أنت تخرجتي في هذه الفترة. دكتورة سحر، نحن نحاول أن نوثق شهادتك على مراحل كثيرة ونأخذ أهم معالم هذه المرحلة. أنت كطالبة حصلتي على فرصة الدراسة في الجامعة الأمريكية، ليس كل الطلبة يستطيعون طبعا أن يدرسوا في هذه الجامعة في مصر مثلا. ما هو الفارق الجوهري بين الدراسة في جامعات عريقة مثلا لها فروع في البلدان العربية مثل مصر وبيروت، وجامعاتنا اللي عم يتخرج منها ربما ملايين الطلاب، يعني آلاف الطلاب، مئات الطلاب خليني أقول؟ شوفي يا ليلى، أهم شيء هو التشجيع على البحث العلمي، يعني إنه الأستاذ لا يعطيكي العلم بمعلقة، هو يعطيك العلم هذا يعني خذي العلم وأنا سوف أعطيك العلم وأنا مصدر العلم كله. لا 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 لا، لا يوجد هذه العقلية. يوجد فكرة البحث العلمي، هم يضعون فيك بذور البحث العلمي. اذهبي إلى المكتبة، ابحثي عن معلومات، استخرجي الكتب والمصادر. فكانت فكرة البحث العلمي نفسها وفكرة التفكير والتحليل
والنقد، ان يكون عندك العين الناقده والفكر النقدي، القدره ان تذهبي الى المكتبه وان تستخلصي منها المعلومات. ودي حقيقه فادتني جدا بعد كده عندما درست في جامعه مانشستر في المملكه المتحده للحصول على درجه الدكتوراه. النظام البريطاني في التعليم ايضا قائم على فكره ان تكوني باحثه جيده معتمده على نفسك ولست معتمده على الاخر، يعني مش الاستاذ بيلقنك عمليه التلقين وان هو يكون دائما حشو المعلومات كما هو الحال في كثير من البلدان العربيه مع الاسف. نعم. سواء كان على مستوى التعليم الابتدائي والاعدادي والثانوي او على مستوى حتى التعليم الجامعي. لا، الجامعه الامريكيه في القاهره وضعت فيه بذور حب البحث العلمي والاطلاع والذهاب الى المكتبه والتحليل والتفكير النقدي. فلما ذهبت بعد ذلك الى المملكه المتحده للحصول على درجه الدكتوراه، طبعا وجدت ان ده فادني جدا، كانت فائده كبرى بالنسبه لي، لان المشرفه على رساله الدكتوراه بتاعتي هي طبعا بريطانيه مشهوره في مجالها. عندما كنت اذهب اليها بسؤال، يعني هل افعل ذلك ام ذاك، تقول لي سؤال جيد، تعرفين لو كنت مكانك ماذا افعل؟ ساذهب الى المكتبه واحاول ان اجد الاجابه على هذا السؤال. طبعا هي اجابه احيانا بتغيظ شويه، ان الواحد عايز اجابه، يعني انا عايزه اسالك سؤال وتجيبيني. لا، هي مش عايزه كده، هي تريدني ان اذهب انا الى المكتبه وان اطلع وان ابحث حتى اجد الاجابه لنفسي. واعتقد ان يعني بقدر ما كنت احيانا اتضايق من هذا الاسلوب لانها لا تعطيني الاجابه بشكل يعني نقول حاسم او واضح، لكن بعد ذلك قدرت هذا جدا تقدير كبير، لان هذا ايضا ارسى فيه جذور محبه البحث العلمي والذهاب الى المكتبه والاطلاع وان اجد الاجوبه تجد المعلومه دكتوره، البحث عن المعلومه التي نعم. قد تفيدك وتغني نعم. البحث الذي تقومين به. اذا دكتوره، هل نستطيع ان نقول ان طبعا هلا مستوى التعليم الان كما اشرت حضرتك يعني في معظم البلدان العربيه قد تراجع كثيرا ايضا عن ما كنا نحن في اثناء دراستنا، يعني ربما انا وانت في نفس الفتره دكتوره، لكن يعني هل ترين أن تشجيع الطلبة على البحث العلمي وعلى أن يفكروا وأن يخرجوا بنوع من التفكير والتحليل غائب عن منظومة التعليم في عالمنا العربي بشكل أو بآخر؟ صح، مع الأسف الشديد طبعا، مع الأسف الشديد جدا في كثير من الجامعات والمدارس والمؤسسات العلمية والتعليمية في العالم العربي لا تشجع على فكرة البحث العلمي ولا حتى على التفكير الابتكاري او التفكير التحليلي او النقدي. عارفه لكن عندما تقرأين الكتاب كيف تفكرين فيه بشكل تحليلي ونقدي، وتقرأين ما وراء السطور وما بين السطور، وتكونين رأي خاص بك، لا يجب ان تتفقي او تختلفي فقط مع الكاتب، ممكن ان يكون لك رأي مختلف تماما عما يكتبه او عما يقوله. كل هذه الامور مع الاسف الشديد لا نشجعها في منظومه التعليم في العالم العربي، واعتقد انها مسؤوله عن كثير مما نراه من الآفات المجتمعيه، مثل عدم قبول الآخر وعدم القدرة على الحوار تمام. وعدم القدرة على الاستماع للآخر وتقبل الرأي والرأي الآخر. إذا اختلفنا في عالمنا العربي نتحول فجأة من أصدقاء إلى أعداء. لا توجد مساحة لقبول الاختلاف، لا توجد مساحة لقبول النقد، لا توجد مساحة للحوار الثقافي والفكري البناء الذي يقام على فكرة. هل ربما دكتورة لأننا تعودنا أن نتلقى لا أن نفكر؟ بالضبط تماما، انت تلقي المعلومه والاستاذ هو مصدر كل المعلومات وهو يعلم كل شيء وسيعطيك هذا العلم يعني بالملعقه وانت تاخذين العلم عنه. اين بقى يعني كينونتك انت كباحثه او كانسانه ان تذهبي الى المكتبه كما كانت دائما مشرفه علي في رساله الدكتوراه تفعل، لا تعطيني اجابه. لا اتذكر يوما ان ذهبت الى مكتبها فاعطتني اجابه، وكنت طبعا احيانا كطالبه في هذا الوقت لك ان تتخيلي يعني أشعر بنوع من أنواع الغيظ الداخلي، ويعني لماذا لا تعطيني الإجابة؟ يمكن أن تسهل علي الأمر وتقول لي اذهبي افعلي ذلك أو لا تفعلي ذلك، لكنها كانت دائما هي إجابة واحدة: اذهبي إلى المكتبة، اقرأي، اطلعي، حاولي أن تجدي الإجابة لنفسك بنفسك. وأعتقد أنا الآن كأستاذة جامعية كباحثة كأكاديمية أقدر هذا جدا، لأني أعرف الآن الهدف من هذا. الهدف من هذا أنها كانت تريدني أن أكون إنسانة باحثة وناقدة وعالمة، وليس فقط إنسانة أتلقى منها العلم.
بعد الفاصل نعود معك دكتورة لمرحلة جديدة. حصلتي على درجة الدكتوراه من جامعة مانشستر، وبعد ذلك ما هي، هل عدتي إلى القاهرة؟ هل عملتي في مكان؟ هل بدأتي حياتك العملية فعليا؟ بعد الفاصل. لا تحضري عشاء طيب وسفرة ملكية، بنقدم لك تشكيلة متنوعة وغنية، مربيات كبيس وحمص بطحيني، جودة عالية والمنتجات صحية، الشكل مثل الخيال والريحة شهية، لتطلع سفرتك لوحة فنية زياد لقمة هنية وطعامة أصلية، من عائلتنا إلى عائلتكم، سوا على الهوا، سوا عطول سوا على الهوا، ياتيكم عبر أثير إذاعة صباح الخير. صباح الخير أمريكا. من يوم اللي اتكون يا وطني. في ضيافتنا الدكتورة سحر خميس، أستاذ الإعلام بجامعة ميريلاند الأمريكية. دكتورة، من كتر حلاوة الأيام، هل حصلتي على الدكتوراه وبدأت الأيام تحلو لك وتفتح ربما آفاقا جديدة؟ بعد الدكتوراه عدت الى مصر، لانه كان جزء من تمويل الدكتوراه الخاص بي كان عن طريق البعثات المصريه. يعني انا مولت اول جزء من دراستي، ثم بعد ذلك حصلت على منحه من البعثات المصريه، فكان يجب ان اعود الى مصر، لان هذا هو القانون او هذه هي اللوائح يعني المعمول بها في مصر. وعدت وعملت في قسم الاعلام في كليه الاداب بجامعه عين شمس لمدة 3 سنوات. ثم بعد ذلك جاءت فرصة لي لكي ألتحق للعمل بقسم الإعلام في جامعة قطر، فقدمت عليها والتحقت بها وعملت بها لمدة 3 سنوات من 2004 إلى 2007. وفي هذا الوقت أيضا حصلت على منصب رئيس قسم الإعلام وعلم المعلومات في جامعة قطر. وطبعا كانت تجربة فريدة من نوعها، يعني مختلفة تجربة العمل الإداري. لا أعتقد أنني عشقت العمل الإداري، حتى أكون صريحة معك. أنا أعتقد أن أنا باحثة وكاتبة وأحب التدريس وأحب البحث العلمي، لكن العمل الإداري لا أعتقد أنني يعني وقعت في غرامي، خلينا نقول كده يعني. لكن كانت تجربة، مفيش تجربة يمر بها الإنسان لا تعلمه شيء. أي تجربة تمر بيها حتى وإن بدت أنها يعني جيدة غير جيدة، سعيدة غير سعيدة، الإنسان يجب أن يتعلم منها الدروس ويستفيد منها أقصى استفادة ممكنة. فكانت تجربة هامة أعتقد في حياتي. ثم بعد ذلك شعرت أن عندي رغبة في أن أذهب إلى ما هو أبعد من ذلك. يعني شعرت أني لو بقيت في مكاني لن أصل إلى ما أتمناه. أردت أن يكون لي انفتاح أكبر على العالم الخارجي، وأن أطلع على العالم الغربي، وأن أحتك به مرة أخرى، لأني شعرت أن تجربة السفر إلى أمريكا في سن 15 سنة كما ذكرت لك سابقا كانت تجربة فارقة بالنسبة لي. وشعرت وقتها أن لي رغبة حقيقية في أن أتعرف على الثقافة الغربية والثقافة الأمريكية، وأن أعيش في هذا المجتمع وأطلع عليه بشكل أفضل يعني. فحاولت أقدم في بعض الوظائف في أمريكا تحديدا في مجال الإعلام ومجال الدراسات الإعلامية، وبالفعل وجدت وظيفة في جامعة ميريلاند في قسم الإعلام، يبحثون عن أستاذ متخصص في دراسات وإعلام الشرق الأوسط تحديدا. فطبعا قدمت على هذه الوظيفة، وقاموا بعمل مقابلة شخصية معي أول قبل عبر التليفون، ثم بعد ذلك قدموا لي تذكرة طائرة وحضرت إلى أمريكا، وقاموا بعمل مقابلة شخصية معي، وحصلت الحمد لله على الوظيفة. وأنا الآن منذ 11 عاما أستاذ في قسم الإعلام في جامعة ميريلاند، والحمد لله حصلت على التثبيت أو التنير اللي هو وظيفة مدى الحياة في القسم، يعني بمعنى أنه أصبحت الآن أستاذ ثابت في هذا القسم مدى الحياة الحمد لله. دكتورة، لم أسألك تخصصك في درجة الدكتوراه التي أهلتك للحصول على هذه الوظيفة في جامعة ميريلاند. هو تخصص ماس ميديا اند كولتشرال ستاديز، يعني الدراسات الإعلامية والثقافية، وكان تبع قسم الاجتماع في جامعة مانشستر. ما كانش في كلية إعلام مستقلة بذاتها أو قسم إعلام مستقل بذاته، فكان تابع لي قسم السوسيولوجي أو دراسات الاجتماع، وكانت الدرجة في الإعلام والدراسات الإعلامية والثقافية. دكتورة، في عندي مداخلة صح حقيقة من زميل عزيز حابب يوجه لك تحية، خلينا نسمع. صباح النور. Good morning. Good morning.
Khalil, good morning. Great show, and it's really amazing. You know, I'm listening to Dr. Khamis talk about her journey, and I can't really help it but feel really proud and you know, her accomplishments, and Arab American woman who had, you know, not necessarily easy journey, but difficult journey, but she's, you know, all the success that she's had. We're so proud of what you've done, and really so proud of all your accomplishments. And I have a quick question for you. As you well know, you know, most Arab American women, they face a struggle, and that is the struggle between preserving their heritage while embracing freedom in the West and embracing and going for success. From your experience, what would you say to those young women who are trying to embark on the road to success? Thank you, Khalil. Thank you for a nice compliment, and it's well deserved, of course, and for your question. دكتور خليل، دكتورة سحر، تفضلي. هل تريدين أجيب باللغة العربية ولا باللغة الإنجليزية؟ Whatever. بعتقد خليل more comfortable to ask in English، لكن أنا بحب أشرك. I think it would resonate more with young women who are in this country trying to do that, and they don't know Arabic that well. Absolutely. Thank you so much, Khalil, for the nice and kind words. Thank you very much, and for the good question as well. You know, I always get sometimes questioned by some young women who are facing exactly the kind of dilemma, the kind of conflict that you're exactly expressing or talking about in your question. They're like, can I really be successful in the West while still keeping my own culture, customs, traditions? You know, one time I was asked by a young woman who wears the hijab, she wears the headscarf. You think if I go for a job in an American university, can I go for the job wearing my hijab? Shall I take off my hijab so that they accept me in the job? Can I put it back on again after I get the job? I said to her, listen, they have to accept you as you are. You cannot change who you are. You have to be proud of your own self, proud of your own heritage. I got my job and I was wearing my hijab. I never even thought about taking it off in order to get my job. If they don't accept me as I am, then maybe that's not the right place for me. It's not the right place for me. So I really, my advice for all young women is to be proud of themselves, proud of their heritage, proud of who they are, and to keep their traditions and values and beliefs and keep their head up high. If a place does not want them because of their values and traditions and religion, then that's not the right place for them. They don't have to bow down. They don't have to compromise on their ethics and values and beliefs. شكرا. Thank you. I really appreciate the answer, and good luck to you. Appreciate it. Thank you so much, Khalil. Thank you. You're very welcome. شكرا خليل على المشاركة. دكتورة، يعني لو حضرتك تترجمين حتى نشرك الجميع معنا بما قلته سريعا لنصيحة للفتيات في عمر الآن ينظرون إلى الانفتاح والعمل في الولايات المتحدة الأمريكية، ليس فقط ضمن المناخ الذي نعيش فيه ولكن أيضا من العالم العربي. ما هي نصيحتك لهم؟ نصيحتي دائما أن يحافظ الإنسان على هويته، الهوية العربية، الهوية الإسلامية، هوية عزيزة على قلوبنا، هامة بالنسبة لنا، تحدد هويتنا، تحدد من نحن. يعني جاءت لي فتاة صغيرة في السن وتقول لي تعتقدين أنني إذا تقدمت للعمل في وظيفة في أحد الجامعات البحثية العلمية الأمريكية وأنا أرتدي الحجاب، هل سيوافقون على تعييني؟ هل أخلع الحجاب حتى أحصل على الوظيفة ثم أرتديه مرة أخرى بعد الحصول على الوظيفة؟ فقلت لها اسمعي، إذا كانوا يرفضون يعني وجودك بينهم وأنت ترتدين الحجاب ويرفضون قبول الآخر وقبول إنسانة لها هوية عربية إسلامية في هذا المكان، إذا هذا المكان لا يناسبك، ليس هذا هو المكان السليم أو المكان المناسب بالنسبة لك في المقام الأول. يجب أن يكون لديك اعتزاز بهويتك وبجذورك وبأصولك العربية الإسلامية. هذا أمر هام للغاية، وابحثي عن مكان يكون مناسب لك، ولكن لا تتنازلي، لا تقدمي تنازلات، خاصة إذا كانت هذه التنازلات تعني نوع من أنواع التضحية بأشياء عزيزة عليك وبهويتك العربية والإسلامية. وهذه هي النصيحة التي أقدمها لكل الشباب والشابات.
نخرج فاصل الإعلان ونكون معك دكتورة في مرحلة أيضا بعد أن عملت لمدة 11 عام في الولايات المتحدة الأمريكية كأكاديمية، لكن هذه يعني 11 سنة أيضا لها العديد من حياتك أثريتها في مجالات عدة، ليس فقط في مجال البحث العلمي والأكاديمي، لكن لك نشاطات وإسهامات كثيرة في كافة المجالات. نعود إليها بعد الفاصل. الريحة طيبة والصوت روعة، الألوان شي مثل الخيال، والشكل لوحة فنية. ضل ندوق الطعمة، بس مع زياد ما في خوف على الطعمة، لأنه الجودة أساس بكل المنتجات. مع زياد صفرتك على الأصول، من عائلتنا إلى عائلتكم. سوا على الهوا، سوا عطول سوا على الهوا، يأتيكم عبر أثير إذاعة صباح الخير. صباح الخير أمريكا. من يوم اللي اتكون يا وطن. شخصيات صنعت تاريخا. شخصيتنا لهذا الصباح الدكتورة سحر خميس لها بصمة واضحة على المستوى الفكري الإعلامي والمجتمعي، استطاعت أن تثبت نفسها بقوة في المجتمع الأمريكي. دكتورة لك مساهمات كثيرة يعني في كافة المجالات، نبدأ من حقوق الإنسان. نعم، أنا لا يعني أؤمن بفكرة الأكاديمي المتقوقع على ذاته، يعني لا أحب الأكاديمي اللي هو فقط يكون متقوقع على ذاته في مكتبة وفي البحث العلمي. يجب أن يكون له أيضا دور، أنا أسميه public intellectual، يعني المثقف الذي له دور مجتمعي، ودي نقطة هامة للغاية وأنا حريصة عليها، ولهذا أحرص أن يكون لي مشاركات مجتمعية في شتى المجالات. ومن المجالات التي أهتم بها كثيرا هي حقوق الإنسان، ولهذا عندما وجدت فرصة للالتحاق بمفوضية حقوق الإنسان في مقاطعة مونتجومري في ميريلاند التي أعيش فيها، لم أتورع إطلاقا رغم ضيق وقتي وكثرة مشاغلي أن أتقدم لهذا المنصب، وأصبحت يعني من أحد مفوضين حقوق الإنسان في مفوضية حقوق الإنسان في مونتجومري كاونتي في ميريلاند. وهذا دور هام لأنه كثير من أبناء الجالية العربية والإسلامية لا يعرفون حقوقهم، لا يعرفون متى يكون هناك نوع من أنواع التمييز أو العنصرية أو الإسلاموفوبيا ضدهم، وكيف يتصرفون في هذه الحالة. فمهم قوي أن يكون هناك معرفة بحقوقنا. إذا لم نعرف ما هي حقوقنا كيف يمكن أن نطالب بها؟ لا نستطيع المطالبة بها بطبيعة الحال. الحق في أن يكون هناك توظيف دون تمييز، سكن دون تمييز، ما هي القنوات التي يمكن من خلالها أن أحصل على حقوقي أو أن أتقدم بطلب أو بشكوى للحصول على حقي بالكامل. كل هذه الأمور تعرفت عليها من خلال عملي كمفوضة حقوق الإنسان في مفوضية حقوق الإنسان في ميريلاند، وأحاول أن أنشر هذا الوعي بين أبناء الجالية العربية والإسلامية أيضا بقدر الإمكان. أيضا دكتورة لك مساهمات ونشاطات في مجالات ثقافية عديدة، في مجال حوار الأديان. سأعود إلى هذا المجال معك بعد دقيقة، لكن أود أن أوثق معك كشاهدة على العصر. هل ترين أن هناك تراجعا في مجال حقوق الإنسان في الولايات المتحدة الأمريكية في هذه الفترة؟ طبعا، يعني العامين الماضيين كانوا في منتهى الصعوبة بالنسبة لأبناء كل الأقليات العرقية والدينية والمهاجرين الملونين، كل هؤلاء، وبالذات طبعا الجالية العربية والإسلامية يعني نالها الحظ الأوفر مع الأسف الشديد من التمييز ومن التضييق. وشفنا الترافل بان ويعني منع دخول المهاجرين من 6 دول إسلامية. كل هذه الأمور كان لها تداعيات وانعكاسات سيئة للغاية، ولكن في نفس الوقت أحب أن أقول أنها سلاح ذو حدين. من ناحية كان فيها تضييق وفيها تمييز وكل هذه الأشياء السلبية، ومن ناحية أخرى رأينا نوع من أنواع يعني المؤازرة، التعاون من أبناء المجتمع الأمريكي مع الجالية العربية والإسلامية. خرجوا في مظاهرات حاشدة لرفض أي شكل من أشكال التمييز ضد الأقليات وضد المهاجرين وضد المسلمين. وشفنا كيف أن هناك محاميين كانوا يجلسون على الأرض في المطارات من أجل أن يحاولوا التخفيف على هؤلاء الذين منعوا من دخول البلاد وحل مشاكلهم بدون الحصول على $1 في المقابل، يعني عمل تطوعي بحت. فأنا أعتقد أنها كانت سلاح ذو حدين. نعم، زادت التفرقة والعنصرية من ناحية،
ولكن زادت أيضا المساندة والمؤازرة والوعي بقضايا العرب والمسلمين في المقابل. دكتورة، دائما هناك من يقارن بين الوضع في العالم العربي ومساحة الحريات الضيقة، وأيضا هنا مساحة الحرية لنا أن نعترض، يعني مع تحفظي على هذه المقارنات، ولكن كيف ترين هذه المقارنات؟ يعني هناك من يقول لك ربما أنت تعيشين هنا، يعني يكفي أنك تستطيعين أن تعترضي، ماذا تريدين بعد؟ يعني هذه المقارنات دائما قائمة مع وجودنا هنا كعرب أمريكيين في ما يحصل في بلداننا العربية. كيف تعلقين؟ أنا دائما أقول لطلابي في جامعة ميريلاند لا يوجد شيء اسمه حرية بنسبة 100%. حتى في أكثر بلدان العالم حرية وديمقراطية يوجد هامش من الحرية، يعني يتمدد وينكمش، لكن لا يوجد حرية كاملة بنسبة 100% بشكل مطلق. لكن طبعا هو لا شك أن هناك مساحة أكبر من الحرية، بمعنى حرية الرأي، حرية الكلمة، حرية التعبير، مكفولة في المجتمعات الغربية وفي المجتمع الأمريكي، لا شك في ذلك. يعني ممكن أن نرى سخرية واعتراض على الزعماء والرؤساء أحيانا بشكل قاسي للغاية من بعض المعلقين السياسيين والأكاديميين والكوميديانز يقدموا برامج الكوميدية على التلفزيون الأمريكي بشكل يعني لا يمكن أن نتخيله في البلدان العربية. أعتقد لو يعني قيل ربع هذا الكلام في البلدان العربية ممكن أن يكون الشخص وراء القضبان في لمح البصر كما يقولون. يعني لا شك أن المساحة أكبر، ولكن كما ذكرت خلال العامين الماضيين هناك تضييق واضح على الجالية العربية والإسلامية، ولكنها في نفس الوقت صحوة كبرى. وكفى الآن أن لنا الآن يعني 2 كونغرس وومن، هناك سيدتين من أصول عربية إسلامية، إلهام عمر ورشيدة طليب، الآن في الكونغرس الأمريكي. وأعتقد أن هذه هي البداية وليست النهاية، هي بداية يعني طفرة جديدة أو موجة جديدة من ترشح هؤلاء ونجاحهم ودخولهم إلى الكونغرس وجلوسهم على مقاعد صانعي القرار. هي نقطة هامة وفارقة للغاية أود أن أشير إليها وأن أشيد بها في هذا البرنامج. دكتورة، أعود معك إلى حوار الأديان. ربما لا أبالغ إذا يعني أقول إن الأديان دائما كانت في لها علاقة فيما يحصل، كون نخلط الدين بالسياسة، وأيضا يعني أتينا هنا مهاجرين من بلدان كثيرة ونقلنا كل ما يحصل في أوطاننا العربية إلى مجتمعاتنا الجديدة. أنت مهتمة جدا في المشاركة في الحوار الديني في الولايات المتحدة الأمريكية، وأيضا حوار الثقافات في مجتمع مقاطعة مونتغومري وأيضا في خارجه. هل لك أن تلقي الضوء على هذا الموضوع من فضلك؟ نعم، أنا أعتقد أولا أنه للأسف الشديد هناك إساءة فهم لدور الدين في المجتمع وفي الحياة، وأنا سعيدة أنك أشرت لهذه النقطة، لأن أحيانا يوجه لي سؤال دائما: أليس الدين هو أساس كل المشكلات؟ أليس هو صراع بين الأديان؟ وأقول لا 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 لا، الدين بريء من كل هذا. المشكلة في من يسيئون فهم الدين ولا يفهمون الدين بالطريقة السليمة، ولا يستطيعون التعامل مع الآخر بالرحمة وبالعدالة وبالمساواة وبالمحبة التي هي أساس كل الأديان السماوية. فالخير يأتي من الله والشر يأتي من أنفسنا، فلا يجب أن نخلط الأمرين معا. دي نقطة في منتهى الأهمية. النقطة الأخرى كما يقول القرآن الكريم: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. يعني ولو شئنا لجعلناكم أمة واحدة، لكن ربنا جعلنا شعوب وقبائل ومختلفة في العادات والتقاليد والمذاهب حتى نتعارف وحتى نتعاون وحتى يكون هناك محبة وليس هناك قتل وسفك دماء وصراعات. فلهذا أنا حريصة جدا على جزئية حوار الأديان، وهي من الأشياء التي أحاول دائما أن أعطيها مساحة من الوقت ومن الاهتمام مهما كانت مشاغلي وأسفاري وارتباطاتي. ولكن أنا حريصة جدا على المشاركة في مجموعات مثل جد جوش إسلاميك ديالوج سوسايتي، الحوار الإسلامي اليهودي، سيستر هود سلام شالوم، مجموعة الأخوات اليهود المسلمات. كل هذه المجموعات وغيرها كثير أحاول أن يكون لي صوت وجهد بارز فيها، لأن أشعر أن وجود المسلمين ووجود العرب ووجود المسلمات والسيدات في هذه المجموعات يعطي صورة مختلفة تماما ومغايرة عن الصورة المغلوطة السيئة التي مع الأسف الشديد
ترتسم في الأذهان من خلال الصور النمطية المشوهة عن العرب وعن المسلمين كإرهابيين ومتطرفين، والمرأة العربية المسلمة على أنها مقهورة ومهمشة. يجب أن نغير هذه الصور، ليس بالكلام ولكن بالفعل، وهذا هو الأمر الهام. الكلام وحده لا يغير العالم، لكن الفعل يحدث التغيير المطلوب. ولهذا يجب أن نعمل جيدا أن يكون لنا تواجد فعلي في جميع الدوائر المجتمعية وفي جميع يعني الهيئات والمراكز، وأيضا في حوار الأديان. دكتورة، يعني حديثك وحوارك الشيق أثار ربما لدينا مكالمتين نود أن نشرك مستمعينا في هذا الحوار الشيق معك. نأخذ مداخلة ضمن أصول الحوار الهادف. صباح النور. صباح الخير. أهلا وسهلا فيك عزيزتي. يعني أنت كملتيها حديث شيق إلى أبعد الحدود وحوار جميل، وأتمنى أن تتكرر هذه المحادثات. بعدين هنا شيء أثار انتباهي أنه تقول ليس هناك حرية مطلقة. فهل الحرية المطلقة نقدر نعتبرها هي فوضى؟ لأن أهم شيء بالحرية هو الثقافة. فإحنا كل الحوار اللي جمعت الأخت أوكي هنا هي ناقصنا الثقافة. إذا كان عندنا الثقافة كما هي الآن إلى درجة عالية من الثقافة والتطلع والاختلاط فهاي الثقافة هي اللي تقودنا على حريات، وتحدد حرياتنا وتحدد إمكانياتنا وتحدد علاقتنا الاجتماعية. أشكرك عزيزتي. ما أعرف يعني الحرية دائما نركض وراء الحرية والحرية المطلقة، فأعتقد الحرية دائما لها حدود. فالحرية المطلقة أنا أعتبرها أنه هي فوضى. شكرا لك صديقتي. شيء أثار انتباهي الحوار اللي يعني تقومون به. إحنا هذه الأشياء تقريبا العامية نعرفها، بس أنا هل التأثير اللغة إلى تأثير على الحوار؟ من اللغة المصرية اللبنانية يعني انتبه لها أنه يعني كوردة تنطيها ألوان. هسه نفس الحوار لو قوم باللغة العراقية ما راح يكون نفس النتيجة. شكرا لك على هذه اللفتة. طبعا أنا يداهمنا الوقت، لكن شكرا على السؤال. أنا سأدعى الدكتورة تجيب، ولدي مداخلة أخرى سريعا. صباح النور. مع الخير أخت ليلى ومع ضيفتي. حقيقة يعني برنامج شيق وحلو، بس في يعني شيء دائما يعني أنا أقول أنا لا ضد يعني أي دين ويا، بس يعني دائما يعني نقولها لا نخلط مثلا في الدولة مثلا يعني الدين مع الدولة، لا يعني تعرفين ليش؟ لأن الدولة هي سياسة والدين هي وحدها. هذا ما تقوله يعني الدكتورة سحر تماما. يجب أن نفصل الدين عن السياسة، وأن هذا ما تقوله، وسأدعها تجيب على بما تبقى من الوقت على المداخلتين. أشكرك عزيزتي جزيل الشكر، وشكرا لمن تواصل معنا. دكتورة لدينا 3 دقائق لننهي. أرجو أن تجيبي ونعد المستمعين بمتابعة هذا الحوار الشيق في حلقة وحلقتين، لأننا يعني نستمتع معك في كل كلمة حقيقة. تفضلي. شكرا عزيزتي ليلى. في عجالة عشان الوقت، أعتقد أن طبعا الحرية المطلقة هي فوضى مطلقة كما يقولون. يجب أن يكون هناك حدود للحرية، ولكن هذه الحدود أيضا في نفس الوقت لا تمنع أن يكون الإنسان حرا في تفكيره، في معتقداته، في عقيدته. ولكن عندما يأتي الأمر لممارسة الحرية يجب أن يراعي أيضا حقوق الآخرين وحريات الآخرين. فأنا أقول دائما الحرية تتوقف أو تقف عندما تبدأ حقوق الآخرين وحريات الآخرين حتى لا نتعدى عليهم. ولا شك طبعا أن الثقافة هي صمام الأمان في تقنين هذه الحريات ووضعها في الإطار السليم واستخدامها بالشكل السليم الذي لا يمس بحريات الآخرين وحقوقهم بشكل سلبي. لا شك أن اللغة لها أهمية خاصة، لا شك أن الأديان رسالة سماوية هامة يجب ألا نخلطها بالسياسة بشكل يسيء إلى كلاهما. دكتورة سحر، باقي لنا من الوقت أعتقد دقيقتين. يعني أود أن أقف معك في نقطة أهم ملاحظاتك على حوار الأديان في كل ما قدمته من ندوات، من مشاركات، من برامج. ما هي النقطة المفصلية التي يجب أن ننطلق منها؟ عدم التخوف من حوار الأديان. هناك بعض الناس تخاف أن تذهب أصلا إلى دار عبادة أو مختلفة عن الذي تذهب إليه. يعني حتى داخل نفس الدين بين السنة والشيعة، بين الأديان المختلفة، لا أذهب إلى كنيسة، لا أذهب إلى معبد، كما لو كان يخشى
أن يؤثر ذلك سلبا على درجة تدينه. أنا أقول العكس تماما، عندما ننخرط في حوار الأديان وننفتح على الأديان الأخرى وعلى المعتقدات الأخرى وعلى الطقوس الأخرى يزداد إيماننا ولا ينقص. فأنا أشجع الجميع أن يكون لديه تفتح، لديه قدرة على الشجاعة الأدبية والشجاعة العلمية والثقافية، أن يكون لديه القدرة على الاطلاع على هذه الثقافات والأديان الأخرى دون الخوف من أن يؤثر ذلك سلبا على معتقدات الشخص، لأنه يجعله أكثر إيمانا وليس أقل إيمانا. أشكرك جزيل الشكر. نتوقف هنا دكتورة سحر خميس ونعود معك إن شاء الله في الحلقة القادمة لنتناول أهم مؤلفاتك العلمية والأكاديمية، ونعود معك لنستكمل هذا الحوار الشيق جدا في شخصيات صنعت تاريخا في الشهر المقبل. أشكرك وأشكر كل من تواصل معنا، ونتمنى لك نهار جميل دكتورة سحر. إلى اللقاء. شكرا جزيلا عزيزتي ليلى، وشكرا لجميع مستمعين صوت العرب من أمريكا. أشكرك شكرا جزيلا. إلى اللقاء. إلى اللقاء.